وصل لاعبين منتخبنا العراقي الى العراق بعد تاهل منتخبنا العراقي الى كاس العالم. شاهدوا وياي. لك بطل ولا بطل. الله يحفظكم، مبروكين، مبروك، مبروكين. شو هاد؟ اليوم السلام عليكم، السلام عليكم. لا تنسون متابعه الحساب. عليكم يا بالله. مبروك يا ايمن، نصور وياكم. ايمن حسين، يا بالله، مبروك يا بالله. لا لا لا.